بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم متابعيني ومتابعاتي حبايب قلبي، شلونكم؟ أخباركم؟ إن شاء الله الكل بخير وصحة وعافية يا ربي. اللي أول مرة يزورون قناتي وعجبتهم أتمنى يشتركون بيها، يفعلون خاصية الجرس، يضغطون على اللايك وانطيهم قلب آني، وأكون ممنونة منكم. متابعيني ومتابعاتي، من قعدت الصبح لقيتهم أماني مخلية عظام على الطباخ ومهروسات هرس. شوفوا حبيباتي، يعني نسوي تشريب عظام. شوفوا حبيبات قلبي الغاليات، فأني جيت خليت عليهن عاد بصل. شوفن حبيباتي، تا البصل ينسلق وياهن وينحمس، يعني شو ينطي شوية نكهة. ومنقعة حمص مجروش همين خليت فوقها، هم ينسلق ويا وينحمسن سوا العظام والحمص المجروش، تا ينحمسن سوا، لأن شوية هذا الحمص المجروش شوية عينه قوية، ما يستوي بسرعة، يعني لأن هي مهروسة العظام كلها، اللحم اللي بيهن كله واقع يعني، والكولاجين وما أدري شو يسمونه، هم حطيت ملح مثل ما شفتوا، والكولاجين وهذا نص العظم. شوفن حبيباتي، عاد راح أخليه أغطيه وأنصيه على مدى الحمص يستوي. شوفن حبيبات قلب الغاليات، هنا عاد كل شوية أجي أقلب، أخاف ينحمس حتى أشوف، يعني هنا شوفوا خاشوقة واحدة فلفل أسود خليت حبيبات قلبي، لأن أني ما أريد أسويها يعني بيضة حتى أحط يعني كاري أو أحط كركم أو يعني حتى يصير المرقة بيضة، لا راح أسويها حمرة، يعني تشريب عظام أحمر. شوفن حبيباتي، هنا هذه عندي طماطم، قلت لكم اشتريت طماطم محلية، وهاي طماطم محلية جاي أعصرها على مود أضيفها فوق شو اسمه فوق العظام من ينحمسن. شوفن حبيبات قلبي، طبعا هذه طلعتها الطماطم، طلعتها من المجمدة من الليل، أنا كنت مخليتها بالمطبخ، وبعدين رحت للسوق لقيتها اكو طماطة بس يعني ممرودة. شوفوا نحمس فد مرة جاد بالهالخشبة، يعني بالقوة يطلع شو اسمه الحمص لازق. خليت عاد هنا عصير الطماطة خليته فوقه، مرتين عصرتهن الطماطة. طبعا قلت لكم رحت للسوق لقيتهم اكو طماطة، وهم انا ويا هذه عاد اللي طلعتها من المجمدة وعصرتهن، صارن عاد يعني شوية قل من المعجون، يعني ما احب معجون اكثر من الطماطة، لا احب الطماطة اكثر من المعجون. بعد ما خليته شوفوا شلون حبيبات قلب الغاليات شلون جاي يفور. طبعا النومي بصرة راح بالقطع، من خليت النومي بصرة راح بالقطع، اكيد نومي بصرة هم وياه. وهذيك الجدرية الصغيرة شو اسمه ام اماني جاي تسوي تمن شخل، يعني مو شو اسمه تطبيق بهاي الجدرية الصغيرة. شوفن حبيبات قلبي هذه الجدرية. وهنا عاد اللبن، اكيد احنا الخاثر متوفر عندنا، يعني بالسوق يمنا متوفر، وام اماني بدأت تسوي هم هي حيل تحب اللبن. هنا انا عاد ثردت بالصينية مالت الثريد، وهنا جيت اصب الغدا. شوفن حبيباتي، اريد اخلي بهذا الماعون للي ما ياكل ثريد. شوفن غالياتي، الما ياكل ثريد اخلي بهذا الماعون. عندنا جهالنا ما يحبون الشحم والهذا، هم يحبون بس الهبر، فهذا عظام وبي يعني شوية قليل من اللحم جاي انقي حتى اذا ياكلون يشوفون يعني مو عظام، يعني يشوفون مو شحم يعني وياكلون. تعرفون الجهال مو من كل شي ياكلون، يعني هذا ما اريده وهذا ما اريده. فعاد واخذت لهم بالماعون مثل ما تشوفون، بديت اصب بصينية الثريد. شوفوا شلون شكله تشريب العظام. يعني دائما اني هم يعني اوصيكم تجيبون عظام. احنا يمنا كيلو العظام 2500. جبت صارن طبختين، ما ادري والله كم كيلو طلعن، بس 10,000 جبت، صارن طبختين. طبخة سويتها هسه وطبخة عود بعدين اسويها، احتمال ما اسويها حمراء، احتمال اسويها بيضة. متابعين متابعاتي، الف هلا بالمشتركين والمشتركات الجدد، نورتوا قناتي وهي منورة بالعتيجات والوسطانيات حبيبات قلب الغاليات. شكرا جزيلا لكم وتعليقاتكم الحلوة، شكرا جزيلا، اشكركم من كل قلبي، اشكركم حبيبات قلب الغاليات. على حتى اشكركم على مود الصباحيات اللي تردونها دا يوميا الصبح الفجر اني انزل لكم على المنتدى صباح الخير وجعد تجاوبون. يعني اكو بيكم ما يعرفون حتى المنتدى وين صاير، فحبيبات قلبي المنتدى هم موجود باليوتيوب بقناتي. شوفوا حبيباتي هذا كان غدانا، والله العظيم كان شقد طيب. تمنيتكم ويانا والله وسهمكم الف عافية. هنا رحت البيت اخويا واحفاد اخويا، شوفوا ما شاء الله كلهم تدرون عطلة وملتمين. وهذا العشاء مالهم كان فلافل وتبسي دجاج بالاوفن مع البتيتة. شوفوا حبيباتي، ومرقة بامية هم وتمن. شوفون حبيبات قلب الغاليات، هذا كان هم عشان ببيت اخويا. شوفون حبيباتي والله العظيم هم كان طيب. تمنيتكم ويانا والله وسهمكم الف عافية. متابعين متابعاتي اللي تريد تراسلني الانستا موجود بصندوق الوصف. الى هنا وصلنا نهاية الفيديو، اشوفكم فيديو جديد ومع الف سلامة.